عندي قصيدة بعنوان غزلية بعنوان حبيبة قلبي. القصيدة تقول: أحبك إن كنت لا تشعرين، وقد فاق حبي حدود الأفق. أحبك أنت الصباح الجميل، وأنت الحدائق والمنطلق. أحبك يا مهجة النيرات، ويا من لها في فؤادي نفق. أحبك أنت حياتي وروحي، وأنت سلاحي إذا أمتشق. حبيبة قلبي، إلى ما أحاور طيف الزهور، وأستنشق النهر والذكريات، وأعزف جرح الفراق الصعيب، لعلي أداوي جراح الحياة. لعلك تأتين من عالم تولى، فتنتشلين الرفات، فأبعث حيا كما كنت قبلا، كطفل وديع إذا ما انتزق. حبيبة قلبي، تناثر جسمي فلاذ القروح، تقارب في الوصف مني أنا، وسافر عقلي إلى حيث سرت بعيدا، وضاعت صروف المنى، ولملمت من ذكريات الزمان رحيق الحياة ومعنى الهنا. فكوني سلاما حبيبة قلبي، فإني أنا الطائر المحترق. حبيبة قلبي، هو الدهر يحكي صروفا علي، وأنت بدارك لا تشعرين. تظنين أني سأنسى، ولكن محال سأنساك عبر السنين. فقلبي بقلبك أضحى جنينا، وعقلي وراءك في كل حين. فعودي إلي ليخضر عودي، كفاني كفاني حياة الأرق. حبيبة قلبي، سأقطع كل قفار الحياة، وأرحل نحوك حتى أراك، وأهزأ من حادثات الليالي، وأبحر في حالكات الهلاك. فإما حياتي وإما مماتي، وسيان عيشي وموتي فداك، وسيان عيشي وموتي فداك. تسلم تسلم، بارك الله يسلمك يا شاعر سليمان العبري على هذه القصيدة، وحياك الله. سليمان، أيضا قبل نختم هذا اللقاء معك، صراحة